السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نبداو باول حاله، يعني غادي نمشيو نشوفو كما قلنا في الفيديو اللي فات. قلنا ان لي تيب ديال لي تيست كاينين ثلاثه، كاين تيست بيلاتيرال وكاين تيست يونيلاتيرال ا دروات و تيست يونيلاتيرال ا غوش. دونك اليوم غادي نبداو اول حاله هي فاش تكون يعني لي كارتيب كون، يعني غنشوفو لي تيست ديال لا موين فاش تكون لي كارتيب كوني. دونك شحال غتكون عندنا من حاله؟ غيكونوا ثلاثه. غتكون تيست بيلاتيرال سيغ لا موين فاش تكون سيغما كوني، و تيست يونيلاتيرال ا دروات فاش تكون سيغما كوني، و تيست بيلاتيرال ا غوش فاش تكون سيغما كوني. اليوم غنشوفو الحاله الاولى اللي هي تيست بيلاتيرال سيغ لا موين فاش تكون لي كارتيب ديال لا بوبولاسيون سيغما كوني. غنشوفو شنو هما لي زيتاب ديالها، وغنمشيو نديرو اكزرسيس باش نطبقو هاد لي زيتاب هادو. دونك اول ايطاب قلنا كما قلنا في الفيديو اللي فات كنديرو هي ليبوتيز دو تيست. دونك ليبوتيز دو تيست عندنا تيست بيلاتيرال، دونك نديرو لا موين تساوي يعني مي زيرو اللي هي لا نورم، هو المعيار كيكون معطينا في ليكزرسيس. هذه كنديروها في اج زيرو يعني ليبوتيز نيل، وهنا تنديرو لا موين ديالنا ديفيرون ديال مي زيرو يعني ديفيرون ديال داك لا نورم اللي عاطينا. هنا اش تتسمى ليبوتيز التيرناتيف. هذه ليطاب الاولى. ليطاب الثانيه كنمشيو نديرو لو سوي دو تيست الفا. هاد الفا غنلقاه في التمرين، سوا غنلقى الفا سوا غنلقى ان موا الفا. الا لقيت مثلا عطاوني ان موا الفا تساوي 90%، الفا هي 10%. دونك هنايا الفا كندير لو ريسك تنحطو هنا شحال تيساوي. ليطاب الثالثه تندير فيها لا فاريابل دو ديسيزيون. حنا خدامين على لا موين، دونك قلنا لا فاريابل دو ديسيزيون ديالنا هو اكس بار. كنحط اكس بار الفورميل ديالو شحال تتساوي. من بعد كندوز ليطاب الرابع. هاد ليطاب الرابع شنو تندير فيها؟ كنمشي نحسب فيها الانترفال. قلنا الانترفال اللي تتسمى انترفال دو نون روجيت. دونك اي نون روجيت ديالي شحال تتساوي في هاد الحاله؟ تتساوي لا نورم يعني مي زيرو اللي تيكونوا عاطينا ليا اللي هي هادي، ناقص اي ديال ان موان الفا سيغ دو. وهاد اي ديال ان موان الفا سيغ دو كنجيبوها يعني دابخي لا طابل لا لوا نورمال سونطري ريدويش كما شفنا في ليستيماسيون. يعني اي ديال ان موان الفا سيغ دو تنعاودو الفا تنحسبو هاد اي ديال ان موان الفا دو شحال كتساوي، تنمشيو نجيبو هاد القيمه من لا طابل ولا كيكونوا عاطينها لينا كوم دوني. يعني سيغما يعني لي كارتيب ديال البوبولاسيون لي كوني عاطينا لينا، تنعاودو هنايا. وهنايا غاسينغ ان يعني لا طاي دو ليشونتي. في الجهه الاخرى تنعاود هادشي كامل غير بلاصه المو تندير بليس. دونك هذا هو الانترفال نون روجي في الحاله ديال تيست بيلاتيرال سيغ لا موين فاش تكون لي كارتيب كوني. من بعد تندوز ليطاب 5. ليطاب 5 شنو تندير فاش نمشي نحسب فيها هاد اكس بار. هاد اكس بار اللي حطيت لا فورميل ديالها في هاد ليطاب تنمشي دابا نحسبها. فاش غنحسبها غنمشي نشوفو واش كتنتمي لهاد الانترفال اللي حسبت ولا ما تنتميش ليه. الا كانت تنتمي لهاد الانترفال شنو تنقول انني اون نوجيت با اج زيرو. الا كانت ما تنتميش ليه كنقولوا اننا اون روجيت اج زيرو اي اون اكسبت اش ان. هادو هما لي زيتاب ديال تيست بيلاتيرال سيغ لا موين فاش تكون سيغما كوني. دابا غنمشيو نشوفو اكزرسيس باش نطبقو هادشي. دونك ليكزرسيس ديالي اش كيقول؟ قالك ديميزيغ دان ايشونتيون، يعني خداو واحد ليشونتيون ديال 20 ديال لو بوا دو اكس يعني الوزن ديال اكس، وعطاونا لي ريزلطا سويفون. يعني عطاونا لا سوم ديال اكس اي كيساوي 80، وعطاونا لا سوم ديال اكس اي كاري كيساوي 323، وعطاونا لي كارتيب ديال لا بوبولاسيون يعني كوني كتساوي 0.17. السؤال قالك بوطوندير ا ان نيفو دو 90%، يعني هادي هي ان موا الفا نيفو دو كونفيونس 90%، كو لو بوا موين اي ايغال 3.8. دونك بما اننا عندنا ايغال، دونك شنو عندنا تيست بيلاتيرال. كون كانت عندنا هنا سيبيريور غيكون عندنا تيست انيلاتيرال ا دروات. كون كانت عندنا انفيريور غيكون عندنا تيست انيلاتيرال ا غوش. دونك حنا عندنا ايغال، دونك عندنا تيست بيلاتيرال. دونك غادي نمشي نصايب هاد لو تيست ديالي. غنبدا بليطاب الاولى.
قلنا ليطاب الاولى شنو هي؟ قلنا ايطاب شنو هي ليبوتيز دو تيست. دونك غنمشي نصايب ليبوتيز دو تيست. ليبوتيز دو تيست ليبوتيز ديال دو تيست هنا شحال غتكون؟ قلنا هي يعني مي كتساوي لا نورم. لا نورم هنا شحال تتساوي؟ هي 3.8. هي عاطينا لي. دونك غندير هنا مي لا مويان تتساوي 3.8. هادي اش من ايبوتيز هي اش زيرو. وغنمشي ندير مي ديفيرون اي زيرو اللي هي 3.8 هنا تتسمى اش. هادي هي ليطاب الاولى. ساليت ليطاب الاولى. غندوز دابا ليطاب الثاني. ليطاب الثانيه اش قلنا تنديرو فيها؟ تنديرو فيها لو سوي دو تيست الفا. عندنا ان موان الفا كتساوي 90%. دونك الفا شحال تساوي؟ تساوي 10%. دونك لو سوي دو تيست الفا تساوي 10% هي 0.1. ليطاب 3 كندير لا فاريابل دو ديسيزيون. دونك لا فاريابل دو ديسيزيون عندنا هنا هو اكس بار. دونك اكس بار تساوي 1 sur n لا سوم ديال اكس اي. كنحط يعني لا فورميل ديالي. ليطاب الرابعة تنمشي نحسب لانترفال دو نون روجي. الانترفال دو نون روجي شحال تيساوي؟ الفورميل ديالو هي هادي. دونك غنحط لا فورميل تساوي لا نورم مو زيرو موان اي ديال ان موان الفا سيغ دو فوا سيغما سيغ راسينغ ان. انا تنعاود داكشي تندير غير بليس. دابا اش غندير؟ غادي نمشي نحسب هاد الانترفال. كيفاش نحسبو؟ غنمشي نعوض كل قيمه يعني بالعدد ديالها. دونك الانترفال شحال غيساوي ليا؟ ديال نون روجي لا نورم شحال عاطينا ليا؟ هي 3.8. دونك 3.8 ناقص اي ديال ان موان الفا سيغو. قلنا منين تنجيبوه من لاطاب بلا لا نورمال سونطري لي الوجه ولا تيعطيوها لينا في لي دوني. دونك اي ديال ان موان الفا سيغ دو هي اي ديال ان موان الفا هي 0.1 سيغ دو. دونك هي شحال؟ 0.95. دونك هادي هي اي ديال 0.95. فاش غنمشيو للاطاب غنلقاو كتساوي 1.64. دونك غنعوضها ب 1.64 في لي كارتيب ديال لا بوبيلاسيون عطينا ليا ها هي 0.17. دونك غادي نعوضها ب 0.17. ان عندنا هي 20. دونك غاسينغ 20. وهنايا غير تنعاود داكشي. دونك غتولي عندنا 3.8 زائد غير كنعاود هادشي هنايا. دونك هنا نقطة 1.64 في 0.17 سيغ غاسينغ 20. تنمشي نحسب هادشي بكالكيل شحال غتساوي. دونك نحسب هادشي بكالكيل 3.8 ناقص 1.64 في 0.17 سيغ غاسينغ 20. دونك شحال عطاتني؟ 3.74. دونك 3.74. نمشي نحسب الجهة الاخرى بلاصة الموت ندير بليس. شحال عطاتني؟ 3.86. 3.86. دونك هذا هو الايد نون روجي ديالي. الانترفال نون روجي ديالي. وهذا غنكون ساليت ليطاب الرابع. دابا غندوزو ليطاب الخامسة. ليطاب الخامسة شنو ندير فيها؟ تنمشي نحسب فيها اكس بار. دونك ايطاب 5 تنمشي نحسب اكس بار. دونك عندي اكس بار شحال غتساوي؟ اكس بار عندنا قلنا
هي 1 sur n في لا سوم د x اي، دونك هي 1 sur 20 في لا سوم د x اي. لا سوم د x اي شحال عاطينا لينا؟ هي 80. دونك في 80 الا حسبنا هادي غنلقاوها هي 4. دابا غنشوف هاد اكس بار واش كتنتمي لهاد المجال ولا ما كتنتميش ليه. واش 4 كتنتمي لهاد المجال؟ ما كتنتميش ليه. عندنا 3.74 حتى 3.86، دوك 4 ما كايناش بين هاد جوج قيمات هاد، ما كتنتميش لهاد المجال. دونك اكس بار ما كتنتميش للانترفال دو نون روجي. دونك شنو تنقولو هنايا فاش ما تكونش كتنتمي؟ شنو قلنا كنقولو؟ on rejette H0 et on accepte H1. Donc on rejette H0 et on accepte H1. دابا غنكون ساليت ليطاب الخامس، غندوز ليطاب السادسه اللي قلنا كنديرو فيها لانتربريطاسيون ديال هادشي. دونك 6 شنو غنقدر نقول هنا؟ انا عندي هنا اون روجيت H0 اون اكسبت H1. H1 شنو تقول لي؟ H1 هاي H1 هي تقول لي ان لا موين ديفيرون دو 3.8. هما قالوا لي في السؤال واش نقدروا نقولوا ان لو بوين موين اي ايغال 3.8. دونك غنقول ليه on peut dire le niveau اللي عاطيني يعني à niveau de 90% que أن le poids moyen est différent 3.8. كنانتربريتي النتيجة ديال H1 حيت قلنا حنا on accepte H1. دونك غنقول ليه le poids moyen est différent le poids moyen est différent هذيك القيمة لا نورم اللي عطاني 3.8. وبهذا نكون ساليت ليكزارسيس ديالي ودرت لي زيتاب ب6 ديال لو تيست ديبوتيز في الحالة ديال تيست بيلاتيرال سيغ لا موين فاش تكون سيغما كوني.